السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. النبي الأمي الكريم الذي قال فيه سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. السيد الباشا الصحراء، السيد المدير الإقليمي، السيد رئيس المسلمين، السادة رؤساء المصالح الأمنية والخارجية، السادة الجماعة الشرعية، السادة ممثلي المجتمع المدني، السادة ممثلي وسائل الإعلام، الصحافة، السادة والسيدات السادة الحضور الكريم. بدءا أغتنم هذه الفرصة أو هذه المناسبة لأنوه بهذه المبادرة في تنظيم ندوة حول مدرسة المواطنة والتربية على القيم للمؤسسات التعليمية لأهميتها البالغة في النظر والتفكير في العمل التربوي بالجهة ومد جسور اللقاء والتواصل والتعاون بين مختلف الفاعلين والمتدخلين المعنيين بالطرح والتربية والمواطنة والسلوك المدني والقيم من جهة أخرى. وهذا لا يخرج عن روح ما عبر عنه صاحب الجلالة محمد السادس نسأل الله عز الله أمره في رسالته السامية المدرسة والسلوك المدني التي وجه جلالته بمناسبة الندوة الوطنية التي نظم المسألة للتعليم سنة 2007. حضرات السيدة والسادات، إن موضوع الندوة له بالغ الأهمية بالنظر إلى الدور الذي تتطلع به المؤسسات التعليمية إلى جانب مؤسسات أخرى تتقاطع معها من حيث التربية وتكوين وإعداد المتعلم حتى يصبح فردا حيا ومبدعا وخلاقا ومرتبطا بقيمه ومسؤولا عن إرادته، بدءا من التواصل بدءا من نواة الأصل الأسرة إلى علاقته في وبالحياة الاجتماعية الحية التي أصبحت عصية وغاية في التعقيد إما حاليا أو كونيا. حضرات السيدات والسادة، التربية والتعليم غدت اليوم أمام إشكاليات كبيرة بسبب المناهج والمدارس الفكرية الأكثر اختلافا والتحولات الاجتماعية النوعية التي تشهدها حياة كل مجتمع، حياة كل المجتمعات، ابتداء من ثورة الصورة إلى الانفجار الرقمي. ويمكن لتاريخ الوسائط وحده فقط يوما ما أن يبين ما تحيا عليه الحضارة الكونية بأكملها. يمكن لتاريخ الوسائط وحده فقط يمكن ما أن يبين ما تحيا عليه الحضارة الكونية بأكملها، والمطلوب على التحقيق بالهم والقلق. وأعتقد ولا يصعب إلا تشطر الرأي بأن المدرسة والتربية محليا ليست بمنأى عن هذه التحولات الكونية. نتحدث اليوم عن إصلاح النظام التعليمي، وهذا بدون شك هم اجتماعي والذي ليس في الحقيقة إلا هم الفرد المسؤول. ونريد لهذا النظام التعليمي أن يكون في رباط مميت مع الفرد والمجتمع يستجيب لقيامه التاريخية التراث وتطور الاجتماعي التاريخي. لهذا نجد اليوم قيمات تؤكد بالفعل انهماء علماء التربية والبيداغوجيين بمختلف التخصصات العلمية بانفتاح المدرسة على المجتمع من قبيل المدرسة المواطنة أو الحرية والتعايش، احترام الآخر، المدرسة والسلوك المدني. حضرات السيدة والسادات، السيدات والسادة، عمليا ما هي انتظاراتنا من النيابة العامة؟ إنها معنية ومهتمة بالفرد والمجتمع من حيث تناغمها، فهي تولي أهمية الطفل عامة، وبأولئك والذين يهمون هنا وبأولئك الذين يعيشون نوعا من الهشاشة بخاصة بجميع تلوناتهم وكل تمطوراتهم، سواء كانوا في وضعية صعبة أو أحداث ضحايا العنف بكل أشكالها
والأحداث الجانحين أو أطفال الشوارع. إذ هناك مجموعة من الآليات والإجراءات القانونية القانونة بحماية هذه الفئات الخاصة. وفي هذا الإطار فقد تم إحداث لجان محلية على مستوى جميع النيابات العامة بالمحاكم التنفيذية المغرب تعقد اجتماعات دورية بهدف التنسيق في مجال التكفل بالطفل، ويوجد على رأس هذه الخلية أو هذه اللجان وكيل الملك أو أحد مواليه، وتضم بالإضافة إلى قاضي التحقيق وقاضي الحكم وقاضي الأحداث مجموعة من الجمعيات والمنظمات المعنية بقضايا الطفل والمرأة. حضرات السيدة والسادات، لقد أكدت مبادئ الأمم المتحدة التوجيهية لمنع جنوح الأحداث المعروفة بمبادئ الرياضة التوجيهية والصادرة بتاريخ 4 جانفي 1998 على أن الوقاية من جنوح الأحداث تشكل محطة أساسية لمنع الجريمة في المجتمع، وهذا ما يتطلب ضرورة سياسية جنائية تربوية تستبعد العقاب وتركز على برنامج وقائي مندرج لمنع جنوح الأحداث. وحتى من تحقيق الغاية أو حتى من تحقيق الوقاية لا بد من تضافر جهود كل المتدخلين والفاعلين، وأن نمنح لعمل المشترك المعنى والقيمة. وقد جاء في ورقة أرضية النقاش المعدة لهذا الندوة نقطة ترتبط ببعض ممارسات الشباب، فإنه على مستوى الأمن الوطني تم إحداث خليتين أمنيتين بهذا الخصوص: خلية مراقبة محيط المؤسسات التعليمية تتصدى لكل أشكال الانحراف من استهلاك المخدرات وعمل التخريب والتحرش الجنسي إلى ذلك من الأعمال التي يمكن أن تمس كرامة أو قيمة الطفل أو التلميذ. وكذا خلية تحسيسية بالوسط المدرسي تعنى بالالتزام بالسير على الطرقات، تجنب العنف الجنسي أو كذا أو كل ما يمكن أن يشكل تهديدا لحياة التلميذ أو التلميذة. حضرات السيدات والسادة، إن هذه النيابة العامة تحاول جاهدة السمو بعملها في مجال الطفل وتتبع قضاياه، فهي حريصة أشد الحرص على ضمان حقه في الاعتراف بشخصيته القانونية بتشجيع وذلك التشجيع ومساعدة التسجيل في الحالة المدنية، حيث قامت بحملة بهذا الخصوص ولا زالت مستمرة، يعني ابتداء 2009 على ما أظن، ولا زالت الحملة مستمرة، كما تم في عدة مراحل منذ التحاق بهذه المحكمة تم تنظيم حملات على المستوى الحضري والقروي وبمشاركة السلطة المحلية، وكذا فعالية المجتمع المدني بخصوص واقع توثيق روابط الزواج، وخصوصا تلك التي نتج عنها أطفال والذين بقوا في مفترق الطرق من حيث توثيق هذه العلاقة والاعتراف القانوني لها. والقيام كذا بحملات التكفل بالأطفال في وضعية صعبة، بخاصة الأطفال في وضعية الشارع، وتشجيع التكفل بالأطفال المتخلى عنهم وتسليم مصادر التكفل بهم، ونهج سياسة جنائية حمائية تهديدية للتعامل مع الجرائم المرتكبة من قبل الأحداث. وفي المقابل فإن عملنا في الجانب الاجتماعي تعتريه بعض المثبطات على غياب غياب مراكز استقبال الأطفال المتخلى عنهم. فنقطة الحليب الموجودة المستشفى الخليفة والذي تسيره جمعية الرحمة مشكورة لا تستقبل الأطفال الذين لا يتجاوز سنهم 2 سنين، إلا أن الإشكال يطرح ما بعد مرور الأجل، حيث أن بقاء الطفل في المراكز الآخر لإيوائه يشكل خطرا على الأطفال الرضع، وخصوصا إذا كان من ذوي الإعاقة، وأخص الإعاقة هي مرض التوحد. هناك عندنا حالات نعرضها على مؤسسات خيرية فيرفضون التكفل بها لاعتبارات معينة، وعندنا حالات هنا وهذا يشكل خطر على أطفال الرضع. ومن أجل محاربة الهدر المدرسي قمنا بالتنسيق مع دور
الطالب والطالب يخلفها لإيواء مجموعة من التلاميذ الذين يوجدون في وضعية أو في وضعية الهشاشة، لا من حيث مفرشة بجميع، بدون ما ندخل في التفصيل، بجميع تجلياته. الذي حقق هدفه في مجموعة من الحالات، إلا أن إغلاق المؤسسة الأبوية خلال العطلة المدرسية يطرح صعوبة كبيرة في إيجاد بديل لإيواء هذه الفئة. وفي بعض الحالات نلمس رغبة كبيرة عند بعض القاصرين في استكمال الدراسة أو التكوين المهني بعد انقطاع لمدة طويلة عنها. لهذا يجب إيجاد سير قانونية أو حلول عملية لإعادة إدماج هؤلاء الأطفال سواء في السلك الدراسي أو التكوين المهني. وفي بعض الحالات الأخرى تحصل خلافات أسرية، خاصة عندما تبادر الأم رفقة أبنائها بيت الزوجية، حيث تلجأ إلى طلب انتقالهم، إلا أن المؤسسة التعليمية ترفض منح ذلك، وهذا ما ينتج عن الغرض المدرسي لهذا النوع من التلاميذ. ومن هنا أدعو مسيري المؤسسات استحضار المصلحة الفضلى التي تقتضي الحرص على حقهم في التعليم وتمكينهم التربية السوية لكي يكونوا غدا أو ليكون رجال الغد أو رجل الأفضل للغد، وذلك حسب ما تنشر منظومة الأسرة. حضرات السيد والسادة، تقول العرب قديما: أطفالنا أكبادنا تمشي على الأرض إذا أكلوا شبعنا، وإذا شربوا روينا ظمآنا، وإذا مرضوا اشتد سهرهم أرقنا. من هذا المنطلق أدعو جميع الفاعلين لاستلهام الدور المنوط بهم في هذا المجال وحث الناس على الاجتهاد وليس الاكتفاء بالمهام التقليدية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.